مرحبا، يسعد لي صباحكم كل أوقاتكم متابعيني الكرام. وصفتنا اليوم بسكويت اللوز الإيطالي، وبطريقة جدا سهلة وسريعة وطعمه كتير كتير طيب ومقرمش وبيشهي القلب، وبنصحكم تجربوه. وهلأ تابعوا معي الفيديو للأخير وانتبهوا على كل المراحل. المقادير على الشاشة بتلاقوهم كمان بصندوق الوصف. أول مرحلة منحط بالعجانة كوب سكر، ومنضيف على السكر برش ليمونة كاملة، وممكن كمان نضيفوا برش برتقان حسب الرغبة. وبنخلط شوي وبنستخدم هي الأداة، وممكن تعملوا العجين بإيدكم. وبعدين بنضيف إصبع زبدة وبيعادل 100 جرام، وبالأكواب نص كوب. وطبعا الزبدة لازم تكون بدرجة حرارة المطبخ. وبنخلط، ونحن عم نخلط منضيف 3 حبات بيض، ومنضيف البيض وحدة وحدة مع الخلط. وبعدين بنضيف ملعقة ونص صغيرة فانيليا، وبنخلط لمدة 5 دقايق. وبعدين بنضيف كوبين طحين، وطبعا الطحين منخول مسبقا. وبنضيف كمان ربع ملعقة صغيرة ملح، وملعقة ونص صغيرة بيكنج باودر. وبنخلط حتى يختفي الطحين وتصير عنا العجينة لزجة. وبآخر مرحلة بنضيف كوب لوز ونخلط شوي. وهيك العجينة صارت جاهزة عندي. وإذا كانت العجينة أطرى من هيك زيدوا لها ملعقة أو ملعقتين طحين. وطبعا العجينة لازم تكون طرية وبتلزق بالإيد. ومنلم العجين على بعضه بهذا الشكل. وبعدين بنبدأ بالتشكيل ومنحتاج لزيت. وبنمسح ايدنا بالزيت كتير منيح، وبناخد قطعة من العجين وبنشكلها بهذا الشكل. بعدين بنحطها بصينية فيها ورقة زبدة، وبنشكل باقي الكمية بنفس الطريقة. طبعا مهم تمسحوا ايدكم بالزيت حتى ما تلزق العجينة بايدكم. وهلأ هيك الكمية صارت جاهزة عندي، ومنرتب القطع شوي. طبعا رح يتغير شكلهم ورح يتمددوا بالفرن. وهلأ على الفرن، ومنحطهم بالفرن محمى مسبقا على الرف الوسط على درجة حرارة 200. والنار من تحت بالبداية، بعد ما يتحمروا من تحت منشغل النار من فوق ومنحمرهم. وهيك صاروا جاهزين بالمرحلة الأولى. ولاحظوا كيف صار شكلهم.
وبعدين منقطعن وهن سخنين بهذا الشكل، وطبعا منقطعن بسكينة حادة ومننتبه حتى ما يتكسروا معنا ونحن عم نقطع. ومنرجع القطع على صينية الفرن ومنرتبهم بهذا الشكل. ومنكمل تقطيع الكمية كلها بنفس الطريقة. ومنرتبهم كلهم بالصينية. ومنرجعهم على الفرن يتحمروا من فوق وتحت لمدة 10 دقايق، وهيك صاروا جاهزين والريحة عن جد بتشهي القلب. ومنتركهم يبردوا كتير منيح، وبعدين منحطهم بطبق التقديم، وممكن تحطوهم بعلب محكمة الإغلاق وتحتفظوا فيهم لمدة شهر. وهلأ لاحظوا شكلهم ولاحظوا كيف مقرمشين وبنفس الوقت كتير هشين، وعن جد كتير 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 بيشهوا وكتير طيبين. وأنا بصراحة بعشق هيك أنواع بسكويت مع فنجان قهوة أو كاسة شاي. عن جد وصفة بتاخد العقل، بنصحكم تجربوها. وكالعادة حبيت أتشكركن على تعليقاتكن الحلوة، واخترت تعليقات بشكل عشوائي وحطيتهم على الشاشة. واللي بحب يطلع اسمه بالفيديو القادم يكتب لي بالتعليقات، ويكتب لي كمان من وين بيتابعني. وهلأ هيك خلص الفيديو لليوم، بتمنى يكون عجبكن. ولا تنسوا تبعتولي صور تطبيقاتكن على حساب الانستغرام، راح احطلكن حساب الانستغرام بصندوق الوصف. ولا تنسوني كمان من اللايك والشير والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكن إشعار بكل فيديو جديد. ويلا باي باي.